سلام عليكم حبايبنا الأساطير، يا صباح الفل وصباح الورد وصباح الياسمين. يا رب تكونوا بألف خير يا غالينا. وصلنا إلى المحطة الأخيرة حبايبنا الغاليين، بفضل الله. إحنا النهاردة قدام ذا لاست تشانس وذا لاست أي حاجة أنت عاوز تقولها. النهاردة آخر محاضرة من محاضرات الفارماكولوجي. مشاعر كتيرة وحاجات كتيرة داخلة في بعض، ولكن اتمنى من كل قلبي، اتمنى من ربنا اني اكون وفقت في اللي كنت جاي اعمله، اني اقدم لك علم تنتفع بيه في المقام الاول، وفي المقام الثاني اني اقدر اخليك تجمع درجات وتكون مبسوط من ماده تعتبر احد عواميد الطب وهي الفارماكولوجي. عشان ما نخشش في مشاعر كتيره، يلا بينا نخش على طول في محاضرتنا الاخيره يا صديقي، بعنوان الكف او ادويه الكحة. فسم الله يا صديقي. بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. بص يا جميلة، الأول هلعب معاك لعبة بسيطة عشان بس نفهم كل حاجات الكف. الأول، قصة الكف أو الكحة واحدة من ضمن أكثر الشكاوي في العالم. تقريبا اي تخصص في الطب هيجي لك العيان يقول لك في نص السيمتومز اللي هقولها لك انا بكح. فانت دورك كطبيب يقتضي عليك تسال مريضك سؤالين، هما اللي هيبداوا يقولوا لك انت هتمشي في السكه الفلانيه، هتدي الدواء الفلاني. اول سؤال هو بقالهم قد ايه؟ يعني الكحه اللي بتجي لك دي بقالها قد ايه؟ لو مريضك قال لك اقل من 3 اسابيع فانت في الاكيوت كف وتملي، هتبقى بتفكر في حاجه من الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. لكن لو قال لك اكتر من 8 اسابيع يبقى انت في الكرونيك. توقع حاله سي او بي دي، كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز او برونكيال ازمه. السؤال الثاني الاهم جدا منه بقى، تقول له سؤال شائع، هو دراي ولا ويت؟ يعني ايه؟ يعني من الاخر، كحه ناشفه نون برودكتيف ولا كحه برودكتيف يعني معاها بلغم؟ انت بناء على السؤال الثاني الاشهر في الطب، اي دكتور لازم يساله يقول له يا عم الحاج، يا ست الكل، الكحه ناشفه ولا ببلغم؟ لكن انت لو قلت ان دي دراي هتمشي على سكه، لو قلت ان هي ويت او برودكتيف هتمشي على سكه تانيه تماما يا صديقي. دي كده بدايه الموضوع. طب تعالى، قبل ما اقول لك اي حاجه تعالى اقول لك اساس القف. حبيبي الغالي، القف تعتبر سيمتوم من ديزيز معين. يعني الكف ده ما هواش مرض، لا ده سيمتوم، ده عرض وليس بمرض. وطبعا الاسباب كتيره. تعال اقول لك الاول الفسيولوجي الطبيعي بتاع الكف. في يوم من الايام، في ساعه من الساعات، في وقت من الاوقات، حصل لك irritant، اي حاجه ممكن تهيج جدار الريسبيراتوري تراكت على مستوى التراكيه او حتى اللارynx. انا كبرت التراكيه واللارynx، بدايه دخول البرونكاي قدام سعادتك. بص يا جميله، اي حاجه بتعمل اريتيشن، وطبعا هذا الاريتيشن قد يكون، ممكن يكون ميكانيكال ريسبتور، قد يكون كيميكال ريسبتور. يعني اي اريتان ده ربنا عامل له اريتانت ريسبتورز، ممكن تستجيب الى الميكانيكال ستريتشنج، الى الكيميكال اريتانس، وهكذا. اول ما المستقبلات اللي تملي دايما بقول عليها هي الجواسيس اللي السي ان اس بعطرها في كل حته في جسمك عشان يلقط اي حاجه غريبه وعجيبه. ثم لما خد الستيمولان ده بدأ يمشيه عبر سنسوري افرنت نيرونز. مش انت عارف ان اي ريفلكس في الدنيا عباره عن اول حاجه ريسبتور او ستيمولانت، بعد كده افرنت، سنتر، افرنت، ثم ريسبونس. ماشي معاك واحده واحده. اول حاجه انا خدت الاحساسات مشيتها على سنسوري افرنت عبر الفيجاس نيرف. طب كمل معايا، بص كده يا جميل. السنسوري افرنت نيرونز تبدا تاخدها اهو قدام سعادتك، ادي اعصاب على الفيجاس نيرف، العصب رقم 10. هو رايح فين؟ رايح الى السنتر. هو السنتر ده فين؟ تعال اقول لك. بص يا جميله،
السنتر احنا عارفين لو دوت البرين، فدوت قدام سعادتك ده مين ده؟ ده برين ستيم. امال مين اللي متدلدل ده؟ طبعا ده جميل، ده اسمه سباينال كورد. طبعا دول اجزاء السي ان اس. انا محتاج منك تقف شويه عند برين ستيم او جذع المخ. جذع المخ يا جميل عباره عن ثلاث حاجات: ميد برين، وبونز، ومظله اوبلنجاتا. اقف شويه عند المظله اوبلنجاتا. احنا في حضره الان المظله اوبلنجاتا اهو يا جميل، احنا كده هنا في الحته دي. المظله اوبلنجاتا عندها حاجه اسمها كف سنتر. مركز الكحه موجود في السينس فين؟ في المظله اوبلنجاتا. هناك تبدا الاعصاب، ركز معايا اهو، ادي السنسوري افرنت نيرونز طالعه قدام سعادتك. تملي بقول لك ان لازم تحفظ السي ان اس كده عباره عن عصب جاي، ده سنسوري شايل احساسات، وعصب طالع موتور شايل حركات. يبقى انت ولا السي ان اس بكل حاجه فيه عباره عن سلكين، سلك جاي وسلك طالع. المهم قلنا ان العصب الافرنت جاي عند مظله اوبلنجاتا. بص اللي بيحصل ايه بقى. الامبلس يا ولاد اللي جايه تبدا تحفز الكف سنتر. هو لما يتحفز بيعمل ايه؟ يبدا يرد عليك بعصب نازل اهو، موتور. الموتور نيرف فايبر تروح رايحه فين؟ بص يا عمنا، تبدا الموتور فايبر دي او اسمها الثاني الافرنت تروح الى اللارynx والتشيست. تروح لللارynx والتشيست تعمل ايه؟ تبدا تغذي الديافرام، الحجاب الحاجز، وكمان الاكسترنال انتركوستال ماسل. طبعا هو انت لما تحفز الحجاب الحاجز والانترنال انتركوستال انت هتعمل ايه؟ انت قدام حدوث ما يسمى بالكفه. تعال اوريك الصوره اللي عليها الدور يا اسطوره. بص يا جميله، المسل كونتراكت صح، العضلات تنقبض، وبالتالي البريشر انت كده هتخلق نيجاتيف بريشر اراوند ذا لنج. هتبدا تخلق ضغط بسالب حوالين اللنج. في النهايه انت هتعمل كونتراكشن للمصل، والضغط هيزيد جدا جدا جدا. تبدا تعمل كومبريشن. خد بالك ان انت في الاول كان عندك الجلوتس كانت مقفوله، لما انت نتيجه الضغط تبدا تتفتح ويحصل قدام سعادتك الكف بالمنظر ده. طب تعالى اوريك الصوره اللي عليها الدور يا بسبوسه. ادي اهو، انت في النهايه فتحت الجلوتس بالمنظر ده، حصل اكسبالشن لاي حاجه جوه. يبقى انت الجول بتاعك، هدفك في النهايه انك تعمل ريموفال لاي اريتانس فروم ذا اير ويز. وده كده يا صديقي بالنسبه لقصه الكف. طب نرجع تاني بالاحداث لورا شويه، واجي اقول لك هو ايه اصلا اسباب الكف. بص يا حبيبي، الكف بتاع سعادتك ليه اسباب كتيره، ممكن نقسمها الى لوكال كوزس والى اذر كوزس. يعني ايه؟ حاجات لوكال وحاجات تانية ملهاش علاقه بالريسبيراتوري تراكت. الحاجات اللوكال دي ممكن تكون على مستوى الابر ريسبيراتوري تراكت او على مستوى لور ريسبيراتوري تراكت. تعال اقول لك كل واحده زي ايه. حالات الابر ريسبيراتوري عندك مثلا الراينايتس، عندك كمان لارنجايتس. طب جميل، امال مين زي لور ريسبيراتوري تراكت؟ عندك بقى زي ممكن يكون برونكايتس، كرونيك برونكايتس، عندك سي او بي دي ده من ضمنها طبعا، او برونكيال ازمه، او نيمونيا. دي كلها حاجات لور ريسبيراتوري تراكت. امال ايه الحاجات الاذرز؟ ممكن الاذرز دي تكون حاجات دراجز، يعني ادويه. وانت عارف واحد، لو انت مش عارف دواء بيعمل كف انا كده هزعل. او ممكن يكون ديزيز، وانت الاذرز اتنين بحرف الدي، يا ديزيز يا اما دراج. مين هم حبيبي الدراج؟ لا تنسى الكابتوبريل اس انهبيتورز. كنت بقول لك قصتها انهم كانوا بيمنعوا البراديكاينين من انه يتكسر، لان احنا عارفين ان الكاينينيز هو الايس انزيمز.
angiotensin converting enzyme. فاكر انت السي في اس؟ المهم براديكاينين بيعمل irritation فيعمل دراي كف. طب الديزيز عندك مثلا والله زي حاجات في الكارديو، كاردياك ديزيزز، او عندك مثلا ريفلكس اسوفوجايتس، التهابات في الاسوفيجاس. دي كلها حاجات ممكن تعمل لك كف يا صديقي. من ده كله اقدر اقول لك ان اشهر 3 اسباب عالميه للكف هم التالي. رقم 1 respiratory infections فوق او تحت، او COPD chronic obstructive pulmonary disease. ورقم 3 lung cancer او سرطان في الرئه يا صديقي. طب دي كده مقدمه احنا فهمنا منها اساسيات كبيره. طب تعالى اقول لك على حاجه عشان تكون في الحسبان وعامل حسابك. بص يا جميله، احنا المفروض ان ادويه الكف ليها كذا عيله، وهقول لك القصه كلها كمان شويه، ولكن عاوزك تكون عارف ان ادويه الكحه كلها بتعمل لك symptomatic relief from cough، بتعالج لك العرض اللي اسمه كف، لكن لا تعالج اسباب الكف. يعني انت لازم تاخد دواء تاني عشان يعمل معالجه للكوز اللي سبب الكف. قلت لك في الاول ان الكف ليست بمرض، انما هو عرض، فانت هتدي حاجه للعرض يهدي لك الكحه شويه، لكن لابد عليك تاخد دواء يعالج لك المين كوز اوف ذا كف. ارجع بقى معايا تاني لاول حته خالص، ودي التقسيمه المهمه اللي عاوزك تعرفها زي اسمك يا صديقي. صلي بقى على حبيبك صلى الله عليه وسلم، لان دي هي اساسيات الحلقه كلها. بص يا جميله، ادويه الكحه كلها تنقسم على حسب النوع. فاكر اول سؤال سالته لمريضك؟ هل يا عم الحاج كان بلغم ولا مش معاها بلغم؟ دراي ولا ويت؟ بص في النهايه عاوزك تطلع ان ادويه الكحه كلها 3 عائلات. عيله واحده مع دراي كف، وعيلتين مع الويت كف. ال3 عائلات هما الانتي تصف والاكسبكتورانت والميوكوليتيك. تاني انا عندي كام عيله؟ 3: انتي تصف واكسبكتورانت وميوكوليتكس. دول ال3 عائلات بتوع سعادتك. ادي 1 2 3. قلت ليك يا جميل وركز معايا الله يرضى عنك، تعالى اظلهم لك. الاولى دي تبع عيله الدراي، انما دول اكسبكتورانت وميوكوليتكس تبع عائله الود. يلا بينا نمسك كل عيله ونعرف تقسيمتهم عشان نعرف احنا هناخد ايه. تعالى نكتب لك افكار. الدراي كف هو مش عنده بلغم، فانت بتدي حاجه انتي تصف تمنع الكح. الانتي تصف يا اما تلعب بريفرال على الكف ريسبتور اللي عند اللنج، تمنع ميكانيكال او كيميكال اريتيشنز، او تلعب سنترال على مستوى الكف سنتر. وانت يا اما تلعب على الريسبتور فانت في حضره البريفرال، او تلعب على السنتر اللي في المضله اوبلنجاتا اللي في برينستم، فانت كده في حضره السنتر صح، او سنترال يعني. لو انت سنترال فانت عندك 3 عائلات، وركز في التقسيمه دي. العائلات هقول لك القصه بتاعتها والحدوته من طقطق لسلام عليكم، ولكن اعرفهم ان دول بتوع الاوبيويد. تسمع يا ابني عن المورفين، تسمع عن الافيون، هو الكلام ده. منهم بقى حاجات نون ادكتيف دوت اللي ماشي حاليا. في بقى عيلتين انقرضوا من زمان، عيله كانت مايلد ادكتيف، وعيله هاي ادكتيف يعني بتعمل ادكشن وادمان كبير، وهقول لك القصه كمان شويه. البريفرال بقى، البريفرال فانت عندك حوالي 3. ال3 دول حاجه اسمها ديمالسنس، وهقول لك يعني ايه، وستيم انهيلر بخار ماء سخن، وهقول لك قصته. وكمان عندي حاجه اسمها بنزو نتيد، ده مخدر موضعي اسمه بنزو نتيد. دول كده العيله بتاعه دراي كف. افرض مريضك قال لك دكتور انا عندي ويت كف، انا برودكتيف، فانت عاوز دلوقتي تخلصوا من الميوكس الكتير قوي. ركز معايا بقى، انا عندي عيلتين، والعيلتين
تقريبا نفس بعض، اللهم الا كلمه واحده تاريخيه. وركز بالله عليك، بص بقى معايا. انت عندك عيله اسمها ميوكوليتيك بتدوب البلغم، واكسبكتورانت بتطرد البلغم. ايه الفرق؟ بص يا عم، الميوكوليتيك بتعمل ايه؟ الميوكوليتيك بتبدا تقلل الفيسكوزيتي بتاعه ريسبيراتوري سكريشن. اكتب معايا، بتقلل الفيسكوزيتي اوف ريسبيراتوري سكريشنز. بس خد بالك، هي ما بتلعبش تماما اطلاقا على فكره الاماونت. كميه البلغم ثابته، انا بس بدوبها. لكن بقى الاكسبكتورانت بتعمل حاجه عجيبه قوي. بتعمل ايه؟ الاكسبكتورانت كتعريف، وانا عاوزك تكون فاهم كل حرف، ده اصلا يا ولاد بيلعب انه بيزود الاماونت. ايه ده؟ بيزود حجم البلغم. اي نعم، بيعملها ازاي؟ انه بيزود الووتر كونتنت، يعني بيزود الفوليوم. لما انت يا صديقي تزود الووتر كونتنت وتزود الفوليوم، فانت كده عملت ايه؟ تعال ارسم لك رسمه افهمك انا عملت كده ليه، وكل حاجه بالهداوه. بص يا جميل، ادي دي التراكيه، وادي البرونكاي. طبعا الرايت بتكون اوسع واسلك، فبالتالي الرايت لانج اكثر عرضه للالتهابات. ما علينا، دي حته اناتومي يعني. بص يا جميله، لو عندك هنا حته ميوكس او بلغم في الحته دي، مهما تعمل سيفير اند فورس اكسبيريشن وتعمل كحه عنيفه، البلغم ده لن يطرد للخارج اطلاقا. ليه بقى؟ الهواء مهما كان جاي بقوه معينه، فالطريق قدامه مفتوح، فيطلع بدون ما يطلع البلغم ده. ابدا انا ازود ايه بقى؟ ابدا ازود يا صديقي الووتر كونتنت. فبص كده اهو، عماله تكبر. ولما تكبر انت عملت ايه؟ انسداد اهو، قفلت الاير واي. فحصل ان الهواء اللي طالع يطرد الميه الزياده مع حته البلغم، تطلع بره الريسبيراتوري تراكت بتاعت سعادتك. يبقى انت كاكسبكتورنت انت هتزود عشان تطلع السكريشنز. تعالى اقول لك امثله على كل واحد، كده فهمنا الميكانيزم بتاع كل حاجه من بره. انت عندك في الاكسبكتورنس بصراحه امثله كتير، ولكن انا هكتفي باللي عندك بس. عندي عيله اسمها سيداتيف، والتانية اسمها ستيمولانت. بتاعت السيداتيف يا صديقي، فكرتها هو دواء اسمه سلاين اكسبكتورانت. اسمه ايه؟ سلاين اكسبكتورانت. والسلاين اكسبكتورانت ده هو البوتاسيوم ايودايد. ده دواء مهم جدا ومشهور قوي، اسمه ايه؟ بوتاسيوم ايودايد. طبعا انت عندك انواع كتير، هنكتفي بس باللي عندك. النوع الثاني اسمها ستيمولانت، والدواء ده دايما كانت زمان ماما تقول لنا لو انت عندك كحه هجيب لك ورق الجوافه واغليه لك. لقينا ان ورق الجوافه ينتمي في العيله بتاعته الى عيله من ضمن العائلات بتاعه النباتات، بتطلع دواء اسمه جوافي نيزين. اسمه يا ولاد جوافي نيزين. ده كده جميل بالنسبه للاكسبكتورات. طب حلو قوي. طب بالنسبه للميوكوليتكس، عندك اربع ادويه. دواء اسمه بروميكزين. اسمه ايه؟ دواء اسمه بروميكزين، وده يعني عاوز اقول لك ان هو مشهور جدا في الطب، اسمه باي سولفون. اكيد سمعت عنه، اشهر دواء يعني كحه في الدنيا اسمه باي سولفون. كمان اخوه اسمه الامبروكزول. واحد تاني اسمه اسيتايل سيستاين، وده برضو مهم جدا وليه قصه تاريخيه هحكيها لك. ورقم ثلاثه في دواء شغال على الانزيمات اسمه دورنيز. اسمه دورنيز والفا. اسمه دورنيز الفا. اخر واحد اسمه فيودو ستاينا، عيله جديده لسه طالعه اسمها فيودو ستاينا. كده احنا خدنا مقدمه وفرشه جميل لادويه الكحه. بينا نمسك العيله، نتطرق ليها. فيلا بينا يا صديقي الاسطوره. بص يا جميل،
قلت لك من ابو اخر، انت في علاج الكف امام حضره 3 عائلات من الادويه. انتي تصف دي خاصه بالدراي، واثنين عيلتين تانيين بالويت اللي هم ميوكوليتيك اند اكسبكتورانت. هنمسك اول حاجه الانتي تصف، يبقى انت اكيد في حضره الدراي. وقلت لك انت عندك الانتي تصف ده قد يكون سنترال، بيلعب على السنتر بتاع الكف، او قد يكون بريفرال، بيلعب على الكف ريسبتورز. طب جميل، يبقى تاني البريفرال بتروح عامله سبريشن على النيرف اندنج اللي هي بتسال او بتبدا مع سعادتك حته الكف ريفلكس، انما السنترال تعمل سبريشن وانهبيشن على الكف سنتر في المظله اوبلنجاتا. هنمسك حاجه حاجه. اول حاجه مع بعض هنمسك السنترال انتي تصف، وركز بالله عليك. السنترال انتي تصف زي ما قلت لك بتلعب على الكف سنتر في المظله، بالتالي تمنع تماما الكف ريفلكس. مين هم؟ بص يا جميل، وصلي على حبيبك صلى الله عليه وسلم. مبدئيا كده احنا عندنا عيله كبيره اسمها الاوبيوم او اوبيويد. طبعا ده اسم الريسبتور، اوبيوم ريسبتور. ما علينا. عيله الاوبيويد يا اولاد ليها امثله كتيره قوي. بدايه كان عندك حاجه اسمها المورفين. المورفين ده احنا هناخده تفصيليا مع بعض ان شاء الله في CNS باذن الله. المورفين ده يا جميل اسمه في الطب بين كيلر. اسمه ايه؟ بين كيلر. جامد جدا، ولكنه مشكلته في الادمان. من زمان، من فتره كبيره قوي، تقريبا دخلنا في حوالي يعني 125 سنه تقريبا، يعني ادي اهو حوالي يعني قرن وربع، في شركه المانيه بدات تاخد المورفين، لقت ليه رول كبير قوي انه بيعمل سبريشن على مستوى الكف سنتر اللي موجود في المظله اوبلنجاتا. قالوا بس المورفين ده كان هايلي ادكتد. طب ما تيجي نلعب فيه شويه. لما لعبوا فيه حطوا عليه مجموعه اسمها الاسيتايل. هعلمك قدام في CNS واقول لك ان الاسيتايل لما يتحط على المورفين يصبح اسمه، برافو عليك انت لقطتها مني، اكيد اسمها اسيتايل مورفين. ما فيهاش ابداعات يعني. طب جميل، الاسيتايل مورفين ده مين هو؟ ده جميل هتتفاجئ منه، هو ده الهيروين. تخيل كده ان المورفين لما العب عليه كيميائيا واخليه سيمي سينثيتيك، احط عليه اسيتايل يصبح هيروين. وبالمناسبه يعني الهيروين ده هو اقوى انتي تصف في التاريخ. الهيروين اقوى انتي تصف في التاريخ. طب جميل، لكنه لكنه يا صديقي عاوز اقول لك انه ده اكتر واحد هايلي ادكتد بتاع ادمان. كان زمان الناس بتبلع ادويه الكحه، تبلعها بلع، تشربها شرب، تاكلها اكل، طبعا كانت كلها عباره عن شرب يعني. ولكن ليه بقى؟ كان بيعمل دماغ عاليه قوي. حاليا ما عادش في الاسواق اصلا هيروين ولا حتى مورفين كانتي تصف، واتسحبوا من السوق تماما كادويه، واصبحوا حاجات الليجل، حاجات ادمان بقى ومخدرات. جبنا في النهايه، كان عندي واحد هايلي ادكتد اللي هو الهيروين، هنجيب بقى واحد يعني شويه اسمه الكودين. اسمه ايه؟ الكودين. الكودين ده بصراحه جاب نتائج حلوه جدا برضو، لكنه في النهايه برضو وصل بيه الحال انه في النهايه برضو عمل لك ادكشن. برضو عمل يا شباب، عمل ادكشن. فقلنا طالما انتوا كلكم ككودين ومورفين وهيروين عملتوا ادكشن عالي، احنا هنمنعكم تماما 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 من الاسواق. وعشان اقول لك السايد افكتس اللي احنا خلتنا نمنعهم تماما، اكتب كلمه كودين اهو. كودين. بص يا جميله، كلمه كو هتفكرك بكلمه كونستيبيشن. كونستيبيشن. طب الدي بقى، الدي بتفكرك بحاجتين. اول حاجه ادراج ابيوزر، ادمان يعني هيكون في ادكشن. والثانيه ديبريشن على مستوى ريسبيراتوري سنتر. حبيبي، هو اي نعم هيقفل قدام سعادتك الكف سنتر، بس الكف سنتر من سوء
الاقدار بتاع سعادتك انت بقى ان الكف سنتر بجوار ريسبيراتوري سنتر. مش ممكن هو بيقفل الكف يقفل كمان الريسبيراتوري، اي نعم، فيحصل ديبريشن على مستوى الريسبيراتوري سنتر. فدي الحاجات اللي خلتني امنع تماما حته الكودين ده. حتى كمان الكودين يعني حته ليك انت بقى، الكودين في جسمك تقول لي طب ما هو بيعمل ادمان بسيط يعني قوي، يعني ادمان بسيط جدا جدا في جسمك. بيبدا يتحول بالميتابوليزم جوه الليفر الى حاجتين: كودين 6 جلوكرونيد ده الاكتيف فورم، وكمان معاها المورفين اللي بتعمل اكتيفيشن على الميو ريسبتور اللي هي اوبيود ريسبتور يعني يا اولاد، او الاوبيوم يعني. بتعمل بقى ايفوريا، انالجيزيا، كونستيبيشن، واللي انت عاوزه منها كف سبريشن، وبرده معاها ريسبيراتوري سنتر ديبريشن. عشان كده احنا منعنا تماما قصه آه اللي فيها اولاد ادمان. جه بقى دور عيله تانية تماما ما فيهاش ادمان. العيله دي ايه قصتها؟ صحيح، حتى ليك انت. حد يقول لي معلش برضه، وانا عاوز افهم قوي ليه تاني برضه الكودين او المورفين او الهيروين بيعمل بلوكينج او انهبيشن على الكف سنتر او الكف ريفلكس. لما انا اعمل ستيموليشن للاوبيويد ريسبتور بعمل حاجه اسمها هايبر بولاريزيشن، بفتح بوابات البوتاسيوم اطلع بوتاسيوم. انت كده منعت الدي بولاريزيشن، منعت الريفلكس ار كله يعني كله على بعضه، مفيش اي حته كونستيبيشن او حته كمان اللي هي الكف ريفلكس. طب حته ثانيه، قلت لك ان الادفيرس افكت بتاعت كودين كونستيبيشن تمام بيكون ادكتيف، وكمان معاها ريسبيراتوري سنتر ديبريشن. وصلنا في النهايه اني عندي حاجات بقى تعتبر نون ناركوتيك انتي تاسيف. كلمه نون ناركوتيك، نون ناركوتيك انتي تاسيف، انت في حضره 3 نو. 3 نو دول: نو كونستيبيشن، نو ادكشن، نو ديبريشن على الريسبيراتوري سنتر. الدواء ده مشهور جدا، اسمه ايه؟ اسمه ديكسترو مي سولفان. اقسمها 3 تقسيمات: دي اكس ام، ديكسترو مي سولفان. تاني اسمه ديكسترو مي سولفان. ادي اسمه التجاري، اسمه روبي تصن، اسمه روبي تصن. ده جميل، يعتبر حاجه سينثيتك بيعالج الكرونيك كف، بس اكيد ما يكونش معاها اي برودكشن، يعني بيكون اضراري. عندي كمان برضو حاجه اسمها الناركوتين. الناركوتين يعني هو جاي من قصه الناركوزيس بس اقلهم على الاطلاق، بس احنا قلنا اشهر واحد هو الديكسترو مي سولفان. ده بالنسبه يا جميل لحاجات السنترال انتي تصف. في كمان عيله تانيه، العيله دي تعتبر نون اوبيد خالص بقى، مالهاش علاقه بالاوبيد تماما يعني. اسمها البنزوناتيد. هقولها لك كمان شويه بالتفصيل يا صديقي. كده خلصنا بفضل الله اللي هم انتي تصف، اللي هم كانوا ايه بقى؟ كانوا حته السنترال. تعال نروح على البيرفرال يا جميله. بص يا عمنا وركز قوي بالله عليك. البريفرال، وركز في التقسيمه دي: بيرفرال، انتي تصف. اكيد هتقول لي دكتوره دول هيلعبوا على الكف ريسبتور، برافو عليك، اللي هم في اللنج او في التراكيو برونكيال تري، بيلعبوا يعني بريفرالي بعيد عن السنتر تماما. ممكن تقول لي مين هم؟ قلت لسعادتك في التقسيمه في الاول خالص كانوا عباره عن كذا مثال. يعني اول حاجه عندي حاجه اسمها ستيم انهاليشن. طب جميل. عندي رقم 2 حاجه اسمها دي مالسنت. طيب عندي رقم 3 حاجه اسمها لوكال انستيزيا. لوكال انستيزيا دي كلها حاجات تعتبر بريفرال انتي تصف. ممكن تقول لي بقى بتعملها ازاي؟ بتعمل انهبيشن على الكف ريسبتور، على الكف ريسبتور. طبعا دي بتعالج اكتر حاجه يا اولاد حالات
مثلا السور ثروت، لارنجايتس، برونكايتس، وهكذا. امسك حاجه حاجه. اول حاجه ستيم انهاليشن، ده بخار ماء، ده عباره عن بخار ماء. في حق ربنا يعني ده اكتر طريقه امنه. هتروح جايب ميه سخنه، تروح جاي حاطط فيها، او يعني مش فيها بقى، يعني مقرب راسك عليها بحيث تستنشق بخار الماء. بعض شركات الادويه بدات تلعب على منظور البيع والتجاره. ازاي؟ بدات تحط حاجات عليها عشان تحسن الريحه، زي مثلا تحط عليها حاجه اسمها المنسول، ده كده حاجه نبات النعناع، ريحه تبقى حلوه تستنشقها. او تحط عليها حاجه اسمها تينيكتشر بنزون. بص يا جميل اهو، حطيت اول حاجه اسمها المنسول او تينيكتشر بنزوين. دول عباره عن ايه؟ قلنا المنسول ده عباره عن نبات النعناع. كلمه تينيكتشر يا اولاد يعني مستخلص. لما بتجيب نبات وتنقعه لفتره طويله، فانت بتركز تركيزه في حته معينه اسمها مستلخص او مستخلص يعني. المستخلص ده شبه الزبيب عند العطار، وفكرته سواء ده او ده انت مش بتعالج بيهم، ما لهمش اي رول. الفكره فكره رائحه جميله، ليس الا انت عاوز تحسن الريحه قدام اي مريض جاي يستنشق الريحه دي. طبعا دي هتبقى حاجات طبيعيه جدا وحلوه جدا، ملهاش اي ضرر يعني. فبالنسبه لي دي احسن حاجه. ده جميل. بالنسبه للستيم انهيليشن، بتعمل ايه؟ بتعمل بروموشن للسكريشن بتاعت بروتكتيف ميوكس، يعني انت هتبدا آه، تقلل الكحه تماما على مستوى البريفرال. طب الحاجه الثانيه، دي مالسنس. كلمه دي مالسنس يا اولاد تعتبر طبقه عازله، طبقه رطبه اهو، طبقه عازله او طبقه رطبه، كانك بتغطي اي حاجه جايه تعمل اريتيشن. عارف انت الميوكس اللي انت كنت بتحطه على الجي اي تي في الاستومك كبيبتيك السر؟ يعني نفس الفكره بالظبط. انت بتحط بطانيه، البطانيه دي مالها وايه قصتها؟ انت عاوز تمنع اي اريتيشن. طبعا اعلى حاجه هتكون في حالات الفارنجايتس. ممكن بقى آه عندك حبوب استحلاب، زي حاجه اسمها لوزنج، اسمها لوزنج يا اولاد، او سيرب شراب. يعني امثله كتيره ليها بصراحه. بالنسبه لاخر حاجه، اللوكال انستيزيا. لوكال انستيزيا ايه قصتها؟ تعال اقول لك. بص جميل، اللوكال انستيزيا اشهر دواء لوكال انستيزيا يعتبر اسمه بروكين. اسمه ايه؟ بروكين. البروكين منه دواء مشهور قوي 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 اسمه بنزو نتيد. لسه قايل عليه من شويه اهو، جه دوره بقى. اسمه بنزو نتيد. تعالى اظلله لك عشان نتكلم عنه باستفاضه. ايه قصه البنزو نتيد دوت يا جميل؟ تعالى اقول لك قصته حبيبي. البنزو نتيد دوت يعتبر لوكال انستيزيا. تمام. بيعمل ايه؟ بيعمل ديبريشن على مستوى البلمونري ستريتش ريسبتورز. مش احنا قلنا البريفرال قد تكون كيميكال او ميكانيكال يعني ستريتشنج؟ فاللوكال انستيزيا زي البنزو نتيد ده بيعمل ديبريشن على الستريتش ريسبتور يا صديقي. طبعا ده حاجه جامده جدا، بتعمل وتقلل تماما حدوث الكف ريفلكس. طب ميكانيزم اوف اكشن بتاعه بالتفصيل يعني هو كلمه واحده: بلوك فولتج جيتد صوديوم شانل. بيقفل بوابات الصوديوم، ولما اقفلها انت قفلت وعملت انهبيشن على الدي بولاريزيشن، فانت كده منعت الاكشن بوتنشال، منعت الريفلكس ارك كله على بعض. اسم الدواء البنزوناتيت اسمه تيزالونا. يمكن اكتر حاجه تخوفني منه اللي هو بنزوناتيت ده، حته ليك انت. امنع تماما مع صنفين من المرضى. الاولى الستات الحوامل، بريجنسي ممنوع معاها البنزوناتيت. ورقم اثنين اي طفل اقل من 10 سنين ممكن يؤدي الى حدوث كونفالجنز بميكانيزم غير معلوم.
يبقى انت بنزوناتيد ده كان لوكال انستيزيا، وانت فهمت القصه بتاعته كلها عامله ازاي. كده احنا خلصنا بفضل الله كل حاجات الانتي تصف كبريفرال اند سنترال. خلصنا كده علاج الدراي كف، بينا نخش على علاج الويت كف يا صديقي. ركز بقى معايا وصلي على حبيبك صلى الله عليه وسلم. قلت لسعادتك ان انت عندك، وركز بقى معايا عشان احنا دلوقتي هنكبر الدنيا شويه. تعالى هنا جميل. بص يا صديقي الاسطوره، صلي على حبيبك صلى الله عليه وسلم. قلنا الاكسبكتورنس قصتها كلها اني بزود الاماونت بتاعه ريسبيراتوري سكريشنز. هتقول لي ازاي حبيبي؟ انت اي نعم هتزود الاير واي سكريشنز، بس بالتحديد الووتر كونتنت، وبالتالي هتزود الفوليوم. فانت كده هتخلي السكريشنز اللي كانت لازقه ومش عاوزه تطلع تكون ووتري وسينر وايزي تو اكسبل، هتكون سهله وارفع، وميه انها تطلع بسرعه، يكون ايزي تو كاف اب. عندي اتنين هم بس اللي عليك. الاولى بوتاسيوم ايودايد تبع عيله مهمه جدا اسمها السلاين اكسبكتورانت، والتانيه اسمها الجوافينيزين. بوتاسيوم ايودايد فكرتها كلها هديك انا هنت عنها بسيط قوي لمعلوماتك يعني. البوتاسيوم ايودايد يا ولاد تحب قوي تروح تتركز في البرونكيال، في البرونكيال جلاندس هنا كده. الايودايد يتركز هنا، فالايودايد بقى يحب يطلع من هنا، وهو طالع في السكه يسحب وراه ميه H2O. ولما انت تسحب ميه فالحته اهو، مثلا لو الحته دي كان فيها شويه ميوكس بسيطه تصبح ميتها كتيره، تسد قوي مجرى الهواء، فالهواء اللي جاي يزقها على بعضها فيحصل فيها تبقى اكسبل اب، تطلع بره جسم سعادتك. كمان لقينا ان البوتاسيوم ايودايد ليه تركيز كبير قوي ورول كبير جدا في حاجه تانية. ربنا من لطف الاقدار عمل في الميوكس جواه انزيمز تدوبه. سبحان الله، اوقات تكون الانزيمات دي مش شغاله، فالبوتاسيوم ايودايد يروح يحفز الانزيمز اللي هي عباره عن بروتيوليتيك انزيمز تعمل ليكويفاكشن على مستوى الميوكس تدوبه، وبالتالي يطلع بره جسمك. تاني واحد الجوافينيزين، اعرف لي عنه ان هو فعال في حالتين، في حالات دور البرد كومان كولد او الاكيوت برونكايتس فقط ليس الا. يبقى الجوافه في حاجتين، كومان كولد والاكيوت برونكايتس. فاضل عندي سعادتك حته الميوكوليتيك ايجنتس يا اسطوره. صديق الاسطوره تعال ناخد اخر عيله معانا اللي هي ميوكوليتيك ايجنتس. فصلي على حبيبك صلى الله عليه وسلم. مبدئيا كده كل عائلات الميوكوليتيك ايجنتس، كل هذه الادويه تشترك في حاجه واحده، انها بتعمل اذابه في البلغم عشان تطرده. فبتقلل ايه بقى؟ قلت لك ان كلمه ميوكوليتيك تقلل كلهم viscosity of secretions، لكن الاماونت ثابته كده كده كلهم يا جميل. بيحسنوا البريزنج والاير فلو. ما هو لما انت هتدوب الدنيا وتسهل الطريق فالبريزنج هيكون كويس، ورقم اتنين انت كده هتظبط الاير فلو. وطبعا الميوكوليتيك تتاخد عادي مع الاكسبكتورانت، الاثنين بيظبطوا بعض، لكن اوعى تدي انت تصف معاهم، تبقى انت كده كفته. ركز بالله عليك. يلا ناخد اليوزز بتاعت اول ميوكوليتيك ايجنتس. كل الخمس عائلات دول والخمس ادويه دول يا اولاد يشتركوا في انديكيشن ثابته. اول حاجه في حالات السي او بي دي كلهم شغالين. في حالات طبعا السي او دي يا اولاد منها برونكيتيزيس، برونكيال ازمه، حاله اسمها امفيزيما. في حاله مثلا سيستيك فايبروزيس، دي حاله في اللنج مشهوره جدا. او بقى عندك مثلا والله ممكن اقول لك اوتايتس ميديا، التهابات في الاذن الوسطى، او سايناسايتس، او ممكن لو جراح ناصح يديك الحاجات دي بوست اوبيراتيف بعد العمليه. مش انت اثناء العمليات يا صديقي كنت واخد حاطط بقى في مناخيرك وفي بقك حاجات كتيره زي مثلا اكسجين، صح؟
زي مثلا حاجات للتخدير، مش ممكن تعمل اريتيشن؟ ممكن تعمل اريتيشن. ولو عملت اريتيشن، مش انت كده الاريتيشن ده ممكن يؤدي الى زياده السكريشن؟ فانا بديها كبوست اوبراتيف اقلل السكريشنز. عارفين انت لما انت السكريشن تزيد فانت تيجي تكح، الكحه والكف دي هتفك الغرز بتاعت العمليه، فخليك ناصح ودي برضه بوست اوبراتيف. المهم بينا نمسك دواء دواء، ويلا بينا نغوص في كل دواء يا صديقي. اول دواء معانا اسمه اسيتايل سيستاين، وركز بالله عليك. الاسيتايل سيستاين، لو انت جيت بصيت معايا على الميوكس اللي طالع اثناء الكف، حبيبي الميوكس ده عباره عن خيوط من الجلايكوبروتينز بينها داي سلفايد بوندس. يعني اهو ادي اس وادي اس وادي اس وادي اس. لما تيجي تكح هتلاقي البلغم طالع كتله على بعضه، ما بيطلعش بالتدريج او يطلع حته حته، لانه عنده رابطه قويه جدا جدا جدا. الاسيتايل سيستين عنده حاجه اسمها اس اتش جروب. تبدا الاس اتش تدي اتشايه لفوق واتشايه لتحت، فكسر البوند اللي كانت بينهم اللي اسمها داي سلفايد بوند. وفي النهايه انت كده هتقلل الفيسكوزيتي، وبالتالي انت كده عملت ميوكوليتيك ايجنت. ليه دور تاني وتالت للاسيتايل سيستين، ودي دور عالمي قوي، يعتبر انتيدوت او ترياق او بوسه وقبله الحياه بالنسبه للباراسيتامول توكسيسيتي. هو مش موضوعنا دلوقتي، ولكن هقول لك ان الباراسيتامول يا اولاد يعتبر اسمه الثاني اسيتامينوفين. الاسيتامينوفين او باراسيتامول يعتبر هيباتوتوكسيك، يعني على مستوى الليفر ده بيعمل توكسيسيتي، فانت بتحمي وتمنع الليفر انه يحصل له هيباتوتوكسيسيتي من الاسيتامينوفين. طبعا انت كده بتعمل حمايه كبرى للليفر. كمان عنده رول ثالث هو انتي اوكسيدانت، ضد اي ماده اوكسيدايزنج ايجنتس. ده كده قصه اسيتايل سيستين. طب ممكن تقول لي يا ترى، يا هل ترى الاسيتايل سيستين ده وظيفته ايه؟ يا عم وظيفته انت نسيت اكتب الحاجات بتاعت اللي هو فوق دول. ولكن بقى لو عاوز تكون دقيق، فالاسيتايل سيستين دايما في حالات التي بي، حالات النيمونيا التهابات اللنج، حالات السيستيك فايبروزس، تمام؟ دول اشهر 3 حالات بالنسبه على اللنج، وهو كميوكوليتيك ايجنت يا صديقي. الدواء الثاني اسمه امبروكسول. بص يا جميله، لو جينا خدنا الالفيولاي اللي هو الكيس او الحصلات الهوائيه، بيحصل فيها جاز اكسشينج، متبطنه من جوه بتو تايب اوف سيل. الاصفر ده اسمها تايب 1 نيوموسايت او الفيولار سيل، مسؤوله عن جاز اكسشينج، دي انا مش عاوزها. الثاني يا اولاد الاحمر ده المكعب ده اسمه تايب 2 الفيولار سيل او نيوموسايت، دي مسؤوله عن انتاج السيرفاكتنت. السيرفاكتنت ده مهم جدا جدا لحياتك لحاجتين، اولا بيقلل السيلف ستنشن، والثانيه مهمه قوي تعتبر انتي جلو فاكتور. يعني ايه يا ترى انتي جلو فاكتور حبيبي الغالي؟ الانتي جلو فاكتور بيمنع الميوكس انه يمسك في الالفولار وول، تاني بيمنع الميوكس انه يمسك في الالفولار وول، وبالتالي انت كده ظبطت الدنيا وخليت مفيش اي ميوكس يمسك، فانت ذوبت البلغم طردته بره الجسم. بيلعب ازاي في القصه دي؟ انه بيلعب ويعمل امبالانس ويبوظ الهوميوستاسيس بتاع الهيدروجين والكالسيوم ايونز. بيلعب يا اولاد على مستوى الاتش ايون والكالسيوم. بالمناسبه بقى الامبروكسول بيروح يحفز التايب 2 نيوموسايت، بيعمل يا اولاد سينسز وريليز للسيرفاكتنت اكتر عن طريق تايب 2 نيوموسايت. ده كده بالنسبه للامبروكسول. ورقم 3 بروميكزين، ده قلت لك اشهر دواء، وده يعتبر اسمه بايسولفول. ده جميل بيروح رايح على برونكيال جلاندس اثناء مرحله التصنيع، يبدا يتغلغل في وسطها، يخش في وسطها، ولما يخش يلعب ويعمل حاجه اسمها دي بوليمرايزيشن،
للميوكو بوليساكرايدز بيخليها تكون ووتري تكون سينر. من الاخر انا طلعت لك ميوكس اي كلام، فيكون سهل انه يحصل له اكسبل او كف اب، يطلع بره جسمك. طب ما انت ده مش يخليك تقف عند حته معينه؟ ايه الحته دي؟ اوقات يروح ياثر على الميوكس بتاع الاستومك، برضه خليه رفيع واي كلام. اذا ركز، الدواء ده ممنوع منعا باتا مع المرضى اللي عندهم حاجه اسمها بيبتيك ألسر. مش انت اي حد عنده بيبتيك ألسر الاتش سي ال يتوحش، فانت عاوز طبقه دفاع قويه من الميوكس، انت اصلا هتخليها دايبه فهتزود المبلطين، فانت تمنعه مع البيبتيك ألسر. الدواء الرابع معانا اسمه دورنيز الفا. ايه قصه دورنيز الفا؟ يعتبر الولاد عباره عن ريكومبينانت هيومن دي اوكسي رايبونيوكلييز ار اتش دي ان ايز انزيم. بيعمل ايه؟ بيكسر كليف داون الاكسترا سيلولار لونج تشين دي ان اي بتاعت السبيوتم. من الاخر انا بلعب برضو على الفيسكوزيتي بتاعت الميوكس، هقلل الفيسكوزيتي بشكل كبير قوي، وبالتالي كده انت هتمنع اي دمج على مستوى الريسبيراتوري تراكت كله من اول لتحت، وبالتالي انا هحسن آم، التنفس، وكمان هحسن اللنج فانكشن كلها مع بعضها. استخدامه الاساسي التورنيز الفا، بما انه حاجه يعني جامده، تستخدم في حالات السيستيك فايبروز. ده برضو دواء جامد، وبيتاخد عن طريق الانهاليشن، يا صديقي. اخر عيله معانا عيله الاستايين، اردوستايين وفرودوستايين. دول ايه قصتهم؟ كلمتين. اولا عندهم سلفا هيدرايل جروب، ده جروب محترم جدا، شغال اثناء الريسبيراتوري بارست اوف نيوتريفيلز. يعني ده كلام، يعني بص، محتاج منك، انا عارف تفسير كبير، ولكن اعرف ان عيله الاستايين يا اولاد عندها جروب. الجروب ده لما بيشتغل بيخلي يكون عنده اكتيف ميتابولايت اسمه ميتابوليزم واحد شغال اثناء النيوتروفيل، اثناء شغلها على مستوى الريسبيريشن. من الاخر انا بقلل برضو الفيسكوزيتي بتاعه الميوكس، وفي النهايه انا بستخدمك كستين في حالات الاكيوت برونكايتس، في حالات السي او بي دي، كمان في حالات الايديوباثيك بالمونري فايبروز اي بي اف. قالوا سؤال بقى ام سي كيو نصف طول، يقول لك قول لي الدواء الحصري مع الايديوباثيك بالمونري فايبروزيس، هتقول لي طبعا الستين يا اسطوره. وبكده نكون بفضل الله وصلنا الى نهايه محاضراتنا كلها على خير. حبيبي يعني لحظات الوداع يمكن دايما بتكون لحظات قاسيه بالنسبه لي، ودايما انا مقدر ومتاكد ان الاشخاص اللي احنا بنحبهم احنا لا نودعهم، ولكن بنقول لهم في رعايه الله، عسانا نلتقي على خير في فرصه قريبه. اتمنى دايما تكونوا بافضل حال، اتمنى دايما تكونوا متهنيين ومبسوطين، اتمنى دايما تكونوا مقدرين قيمتكم كدكاتره وكاطباء في القصر العيني. لسه بتبداوا طريقكم، انا عارف الطريق لسه طويل شويتين، لكنك تستحق الطريق ده، وانت تقدر على تعبه وتقدر على كل حاجه تكون عائق بالنسبه لك. انت بطل، انت قدها يا صديقي. من كل قلبي وربنا يرضيكم ويرضى عنكم ويهنيكم ويفرحكم ويسعدكم ويعلي مقداركم كلكم، وبإذن الله دايما متجمعين في الخير. أتمنى أكون وفقت إني قدمت لك مادة بحجم الفارما بشكل لطيف وخفيف على قلبك. أتمنى أكون كنت ضيف خفيف الظل على قلبك يا أسطورة. فالحمد لله صاحب المنة وصاحب الخير الوفير، صديق الأسطورة الجميل. سلام عليكم.